المونتاج صبت الفيديو تزرب وحدها، je sais pas علاش، سييت يعني نسقمها ما قدرتش. donc حنعوض لكم اليوم، حندير لكم vlog واحد اخر ان شاء الله. تولي ديري لنا petit tour في ال magasin، واش كاين جديد، يعني ملابس، احذيه، les sacs. Donc restez branchés، je vais essayer de vous vlogger un petit peu. Yeah. البنات، انا هذا واش قدرت نفلوغي لكم اليوم. على بالكم مازال كاين les soldes والغاشي، الناس برا، باش نخرج الكاميرا ولا التليفون على بالكم نقعد غير نصور، ça se fait pas dans les magasins مع الغاشي. المهم انايا كنت جبت ادم صباح للطبيب، ماشي صباح، العشية للطبيب، ومن بعد درت شوية le temps اللي تفتح la ludothèque. بزاف منكم اللي قالوا لي في الفيديو هذا الاخر اللي وريت فيه ادم يلعب، قالوا لي كيفاش درتي ودخلتيه la crèche et tout et tout. alors نفهمكم، non، c'est pas une crèche، هذيك اسمها ludothèque. كاين في chaque ville تسكنوا فيها، كتبوا ludothèque plus اسم la ville اللي تسكنوا فيها هنا في فرنسا، يخرج لكم كامل. alors كاين 90% اللي باطل، كيما انا هذه اللي نجيب ادم ليها في سان دوني، c'est ludothèque باطل، تفتحها على 4 ويغلقوا العشيه. كاين des jours وين يغلقوا على 6 و des jours وين يغلقوا على 6:15. alors elle est gratuite، voilà، يبداو من 1 an حتى 11 12 سنة يقدروا يروحوا. كاين العاب تاع الكبار، تاع الصغار، كاين même les parents يقدروا يروحوا، كاين les jeux d'échecs pour les grands et tout. وكاين مناطق اللي خلصوا فيهم، par exemple وين خالتي قالت لي تدي بنت بنتها، قالت لي حنا عندنا نخلصوا 5 اورو في العام، donc c'est une carte abonnement 5 اورو في العام. déjà même 5 اورو في العام c'est pas du tout cher باش تديهم يتعلموا، زعما يتعلموا le contact مع les enfants، باش كي يروحوا la crèche ما يولوش يبكوا، يولوا يعرفوا، voilà. alors انايا كملت rendez-vous تاعي مع ادم على 2:30، 2:40 نصبح، وانا نمشي نمشي ندور في الحوانت نفلوغي لكم، le temps اللي تلحق 4 ونديه يلعب. et ben كي لحقت 4 وديتو، راني نمشي نمشي، كي لحقت ludothèque، سيدي بالله لا نطلع عليه نصيبو راقد، رقد وما شفتوش، parce que la poussette مانيش دايراتو en face، يعني دايراتو يشوف الناس، voilà، parce que كيقعد غير يخزر فيا يكره حياتو. دوني مدوراتو ليوم وين يشوف الناس، donc ما شفتوش بلي راهو راقد. كي لحقت لتما، سيدي بالله لا صبتو راقد. donc je sais pas نتوما تقولوا سيدي بلاله كيما نقولوا لاله مولاتي، نقولوا سيدي بلاله، voilà. Alors راني موليه، راني رايحة للدار خلاص، باش نوضو ما نوضوش، و en plus رقد لي في وقت la sieste، c'est très bien. معليش نعاود نردو يلعب نهار واحد اخر. sinon انا نقفل ال vlog هنايا البنات، ما بقى لي نقول لكم يعطيكم الصحة على المشاهدة ديالكم، على وفائكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.